سلام كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في صحه جيده وفي احوال جيده وبخير وعلى خير، ونهاركم ديال رمضان تيدوز مزيان كدوزو نهار مزيان مكيجيكم لا جوع لا عطش. الحمد لله. المهم هذا الفلوق هذا كتشوفوا ندير الفوطه في شعري في راسي زعما. يلا خرجت من الدوش دوشت مع الحراره وعرقت بزاف، دخلت دوشت خوت عليا الماء ودوشت. انا ما كنمشطش شعري دابا، غنخليه حتى ينشف. داكشي علاش راني دايره هذا الفوطه، غادي نخليه حتى ينشف عاد غادي نمشطو، ندير له شويه ديال الزيت ونمشطو. هذا الفيديو هذا غادي نشارك معكم واحد الوصفه زوينه بزاف وكتجي بنينه بلا قياس، ما تشبعوش منها. نشارك معكم لاداند في الفران. تيجي ماشي ناشف، المهم تيجي ما كيجيش مزيت بزاف، وميمتو كيجي بنين ولذيذ، ما تشبعوش منه وخفيف. وميمتو خفيف. نتوما عارفين في الوقيته ديال الحجر الصحي مع رمضان، والحجر الصحي الواحد تيقلب على شي حاجه تكون خفيفه اللي غادي تشبعو، وميمتو ما تقلش عليه المعده، ما تجلسش له على المعده، والنهار ديالو يدوز خايب في الصباح. انا دابا في رمضان، ملي بدا رمضان ما كنديروش شي حاجه اللي ثقيله، ما كنديروش المرقه، ما كنديروش داكشي مقلي في الزيت راه شتو داكشي اللي كنشارك معكم راه هو اللي كنديرو. دونك غادي نديرو لادان في الفران. التوابل اللي غادي نديرو فيه ساهلين وبساطين وكيجي بنين لذيذ بلا قياس. المهم اليوم الحد، يعني غادي نديرو السحور ديال نهار الصوم ديال نهار الاثنين. غادي نشدو لاداند. المهم غادي نقول لكم انا هنا التوابل وغادي نمشي نوريكم لاداند. حنا لاداند راه كنجيبوه بكري وكنديروه مع العصر، يعني مع العصر كنغسلوه مزيان وكنخليوه في الحامض ولا الخل اللي عندكم، الحامض ولا الخل، وكنخليوه حتى كينشف مزيان، حتى كيتسطر مزيان من داك الماء. من بعد نتوما اللي بغيتو احنا كنجيبوه هكا دي ترونش، شرائح وكنشدوه كنحكو فيه شويه ديال الزعتر. انا دائما الوصفات اللي غادي نشارك معاكم دابا في رمضان كاملين كتستعمل فيهم الزعتر، كاملين بدون استثناء. كنحكو شويه ديال الزعتر، كنديرو شويه ديال الملحه وشويه ديال السكنجبير وشويه ديال الخرقوم البلدي، ماشي بزاف، غير واحد مغيزه، واحد القبيصه صغيره، والملحه وزيت العود. انا تنقول دائما اللي ما كيبغيش مذاق زيت العود ممكن يعوضوا بالزيت العاديه، زيت ديال الطياب العاديه. اللي ما كيبغيش مذاق زيت الزيتون، انا كنحماق على شي حاجات نتا زيت الزيتون. حنا كنعيشو غير بالخبز وزيت الزيتون، يعني عادي كيعجبنا حنا في الطياب بزاف، كنطيبو به بزاف. المهم كنشد هذيك التوابل كنخلطهم مع زيت العود وكندير فيهم هذاك الهدند اللي اصلا ديجا مقطع عندي شرائح، كنديرو كنخلطهم مزيان كنمزج المكونات مع الهدند حتى كيدخل الهدند، حتى كتدخل التوابل في الهدند مزيان، وكنخليهم من العصر هما في هذوك التوابل. كنخليهم في ديك التوابل شحال ما بقاو في ديك التوابل مزيان. من بعد صافي كنخليهم بديك التوابل، كنغطيهم وكنخليهم وكنمشيو وكنفطروا حنايا وكنتوضا وكنصليو يصلي بينا بابا التراويح الله يقبل. وعاد من بعد يعني مع ديك جوج 11:30، دابا 11:30 عاد غادي نمشيو نخشوهم في الفران. يعني حنايا تلقاونا كنتعشاو بكري اولا كنتسحروا بكري 11 12 ونص الماكسيموم. من وحده تلقانا تسحرنا وسالينا. النصيحه اللي نقدر ننصحكم بها في هذا الحجر الصحي هي حاولوا تسحروا بكري اولا تسحروا وتعشاو جمعوا بجوج في دقه واحده. من الاحسن ماشي تعشاو وتعاودوا تسحروا، كتقلوا على المعده بحال هكا، وداكشي كيدوز لكم النهار ما مزيانش. المهم دابا غادي نمشي نوريكم لاداند. انا شاركت معكم هذه اللاداند، غادي نزيدو معاه نديرو معاه غير شلاضه ديال الابلي. دونك انا ديجا شاركتها معكم، هاد المره ما غاديش نديرو فيها الطون، غادي نديرو فيها لاداند بنفس ديك التوابل اللي قلت لكم. المهم غادي نمشي نوريكم لاداند
ونوريكم ملي غادي يطيب. غادي نوريه لكم كي كيجي لذيذ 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 لذيذ، ما تشبعوش منه الصراحه. هنا هادشي اللي ولينا كنديرو الصراحه في هاد رمضان. نتوما عارفين الماكله والناس، ولقيتات الماكله كتكون مقاربه مع بعضياتها. ها الفطور ها العشاء ها السحور يعني تيكونوا مقاربين وما كنتحركوش، دونك ما كنحرقوش هذيك الماكله اللي كلينا. من الاحسن دائما نديرو شي حاجه خفيفه، ودائما نحبسوا الماكله بكري باش هكا نتفاداو في الصباح يوقع لنا شي مهم نطرنا المعده ولا شي حاجه بحال هكا. المهم انا الزعتر كنديرو علاش؟ باش الماكله ما تضرنيش اول حاجه، وثاني حاجه كيجي زوين في الماكله يعني. غير جربوه ما غاديش تندموا. المهم انا غادي نمشي نوريكم لاداند ونوريكم ايبلي ونرجع عاوتاني من بعد ملي يطيب كلشي ونبغيو نحطو، نرجع نوريكم الاطباق كيفاش غادي يجيو في الاخر. وهانتوما معايا، وكنتمنى ان نهاركم هاد الايامات اللي دازت في رمضان تكونوا دوزتوها مزيان، دوزتوها بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا انا راه ما كنخش نسخر دائما، حيت الحوانت اصلا قرابين لينا يعني. الا احتاجيت شي حاجه بالخف كنهبط كنجيبها وكنطلع. التقديه الكبيره كنهبط مره للكارفور كنتقدى داكشي اللي خصنا وكنرجع. ما كنبقاش هكا كل نهار هذا الكارفور. هادشي اللي كاين. تفاداو تخرجوا بزاف وصافي. هادشي اللي كاين حتى تفوت هاد الجائحه ان شاء الله باذن الله، ونخرجوا ونرجعوا الحياه ديالنا الطبيعيه. ما غاديش نبقى عليكم بلا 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 بلا. غادي نبقى عليكم بلا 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 حتى تمشي اختي تخشي العدان في الفران وما نوريهش ليكم. المهم غادي نمشي نوريكم العدان ونرجعوا. المهم البنات هذا هو العدان اللي قلت لكم كيجي بحال هكا بداك التوابل اللي قلت لكم ديجا، فيه الزعتر والملحه البزار السكنجبير شويه ديال الخرقوم والزعتر. هادشي اللي فيه شويه ديال زيت العود. وانتم لكم اختيار، الا كيعجبكم الحار ممكن ديروا معاه السودانيه. وحنا غادي نديرو في اللاطه. غادي جا فرشنا فيها ورق الزبده او ورق الطهي، نفرشو هنا وغادي نخشيوه في الفران. المهم البنات ها هو العدان ديالنا باش فرشناه في اللاطه. دونك غادي نرافقوه بالدنجال. دونك حتى الدنجال درنا نفس التتبيله، ماشي نفس التتبيله بليتو، درنا فيه غير الملحه والزعتر وزيت العود. حتى هو غادي نخشيوه في الفران يتشوى مع العدان. اختي راه هكا طيب لنا العدان اللي غادي نديرو في ايبلي. هو طيب لنا العدان اللي غادي ندير في ايبلي وصافي. هادشي باش غادي نتعشاو ونتسحروا وكلشي. كنديرو حنا عشاء وسحور. نصيحه يا البنات، بقاو ديروا عشاء وسحور دقه وحده باش وحاولوا زعما كيف كنقولوا تعشاو بكري اولا تسحروا بكري، يعني الوحده تلقاكم ماشيين ومسحرين وكلشي. باش تبقاو خفافين الصباح ويدوز لكم النهار مزيان. انا الصراحه بهذه الطريقه كيدوز لينا نهار مخير طوب طوب طوب، كنبقاو خفافين النهار كامل. خصوصا انا ما كنتحركوش يعني ما كديروش خصوصا دابا حنا ما كنتحركوش مع الحجر الصحي. عطينا غير الماكله والناس ما كاينش الحركه، يعني الماكله ما كتهضمش، الماكله كتبقى. دونك هادشي اللي كاين. المهم انا غادي نخلط ابلي غادي نوريه لكم حتى هو. والبنات هذا هو ابلي اللي قلت لكم راني صاوبته وهي اختي كتخلطو. ملي طيبات العدن دارتو وكتخلطو. انا ديجا درتو في الثلاجه حيت ما الصهد ما صبح الحال سخون بزاف. درتو في الثلاجه. انا نعاود نقول لكم شنو درت فيه. راه ديجا شاركت معكم شنو كنت درت فيه وكاين فيها بس نعاود نقول لكم شنو درت فيه. انا درت فيه درت هنا زلافه وواحد شويه ديال ابلي، سلقتهم في شويه ديال الملح. هو ما كياخذش بزاف الوقت فوق البوطه، يعني 10 دقائق الماكسيموم. 10 دقائق كيكون واجد. 10 دقائق كتلقايه طايب وكلشي. المهم ملي سلقتو في شويه ديال الملح صفيتو وخليتو تسقطر مزيان. المهم الا حسيتو براسكم فوتوا له شويه في الطياب ديروا له الماء بارد باش ما يدبلش، يعني باش ما يهراش. صافي وخليتو تسقطر مزيان ودرتو في هاد الجميله. حكيت عليه جوج خيزويات صغار. قطعت واحد شويه ديال الكورنيشون درتو
الزيتون مقطع حتى هو زدتو معاه، وزدت معاه المايز اولا الذره داك المعلب مايز صافي. هادشي اللي درت، وطيبنا لادان. دابا داك التتبيله اللي قلنا لكم لادان مع زيت الزيتون، شويه ديال الزعتر، شويه الملحه، شويه ديال السكينجبير، وشويه ديال الخرقوم البلدي. شحرناهم شويه فوق البوطه، شحرناهم فوق البوطه حتى طابوا وزدناهم عليه. بالنسبه اللي ما عندهمش لاداند ممكن ديروا الطون. انا راه كندير اللي كاين عندي موجود، يعني لا عندي لاداند كندير لاداند، عندي الكفته كندير الكفته، عندي ما عنديش هاد الجوج عندي الطون كندير الطون. المهم نتوما اللي عندكم موجود في الدار ديروه. بالنسبه للزيتون والكورنيش وداك المايز كيبقى اختياري، بغيتو ديروه ما بغيتوش ديروه ما ديروش. انا كنشارك معكم وداكشي اللي بغيتو ديروه. كاين اللي ممكن تزيدوا معاه بزاف د الحوايج الا بغيتو. لا كيعجبكم ديروا مايونيز ديروا حتى مايونيز. المهم شي نهار نشارك معكم، المهم حتى يفوت رمضان ونشارك معكم الطريقه ديالي في صنع مايونيز كيجي ناجح 100%. كنصاوبو غير في الدار، ما بقيتش كنشريه الصراحه من الحانوت، وليت كنصاوبو غير في الدار. صافي هادشي اللي كاين. المهم انا راه ديجا كان هذا في الثلاجه، ودابا غادي نرجعوه في الثلاجه حتى يطيب لاداند والدنجال عاد غادي نحطوه. ايوا صافي هادشي كاين. بالنسبه اللي بغا يدير معاه حتى الكفته بنفس التوابل اللي قلت لكم انا دايره في لاداند، ديروها في الكفته حتى هي وشحروها وديروها معاه. ولكن كيبقى لكم نتوما الاختيار، ديروا الطون الكفته لاداند اللي بغيتو. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم البنات نخليكم دابا حتى يوجد لاداند ديالي والدنجال، ونرجع لكم عاوتاني نوريكم الشكل النهائي ديالهم. البنات هذا هو السحور ديالنا، غادي نتحروا ونتعشاو. دونك هذا هو إبلي، وهذا لاداند، هذا الدنجال مشوي حتى هو. وصافي هادشي اللي كاين. صراحه كنتمنى انكم تجربوا هاد لاداند. هذا كيجي رائع، غزال ما كتشبعوش منه. لا هو لا إبلي، حتى إبلي كيجي غزال فن شي حاجه واعره وخفيف على المعده. خصوصا حنا كيف كنقول لكم دائما، خصوصا دابا حنا مع الحجر الصحي ورمضان، الوقيته ديال الماكله مقاربه، يعني خاصكم شي حاجه اللي تكون خفيفه. وصافي هادشي اللي كاين. المهم البنات بلاتي بقات هادشي. المهم البنات انا غنختم الفيديو ديالي. كنتمنى تجربوا هاد لاداند هذا بهاد التتبيله هادي. كنتمنى تجربوها. ملي غتجربوها ما غاديش تستغناو عليها، غادي تعجبكم.